أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. ذلك الكتاب لا ريب فيه. هدى للمتقين. هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وأولئك هم المفلحون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. أم لم تنذرهم لا يؤمنون. इसमें तुंदिर इसमें आवाज थोड़ी रुक जाए। यहाँ वक्फ है, सुकून है, इसका सुकून हिलना नहीं चाहिए। इस पे बात होता है तुंदिरुहुम पेश पढ़ देते हैं लोग, इस तरह नहीं करना है। अम लम तुंदिरहुम ला युमिनून। أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. इसमें غشاوة है, इसमें ता की आवाज नहीं आनी चाहिए। ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة. और इसमें अगर सांस नहीं तोड़ेंगे तो ग़िशावतुन इस तरह वअला अबसारिहिम ग़िशावतुन वलहुम अज़ाबुन अज़ीम. وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العلي العظيم. صدق الله العلي العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم.